واحد العرام ديال الماء غنتوضى به، وفي الاخر غادي نخويه عادي. دابا راه كملت الوضوء ديالي، دابا نخوي الماء غنخويه. اش كدير اصاحبي؟ كتضيع في الماء، ما مركتيش، راه شنو هادشي اللي كدير فيه اصاحبي؟ فصاحبي راه توضيت ودابا خويت الماء، شاطر غادي غير شيط، غادي نخويه. اش ندير ليه؟ والله ما كتمرك، والله ما كتمرك. هادشي كدير فيه خطا كبير. واش عارف بلي الرسول عليه الصلاة والسلام وصانا اننا ما نسرفوش في الماء، وقال لك لا تسرف في الماء ولو كنت على نهر جاري. ولا الا كنتي باغي توضا كتوضا غير بشوية ديال الماء، غير قد هذا شوية ديال الماء، هذا شوية، هذا كافي وقضي غرض. فالله يجازيك بخير، هادشي اللي كدير فيه راه اسراف. والله عز وجل يقول لا تسرفوا انه لا يحب المسرفين. اسمح لي يا اخي ديالي، اسمح لي، ما بقاش نعاود. فيما غنولي نتوضا غنتوضا غير بشوية ديال الماء، غير قد هاد شوية بارك عليا. شكرا لي خوتي. كانت هذه غير رسالة لهذوك الناس اللي كيجيو للجامع وكيتوضاو في المراحل ديال الجامع وكيضيعوا الماء. حشومه عليكم. واش عارفين بلي الله عز وجل كيقول ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين؟ والرسول عليه الصلاة والسلام فاش سولوه الصحابة علاش كيفاش غنتوضاو وشحال ديال الماء غنتوضاو به، قال لهم ما تسرفوش في الماء ولو كنت على نهر جاري. قال لهم واخا تكونوا على نهر قدو قد الخلا قدو قداش، ما تسرفوش في الماء، جيبوا غير شوية ديال الماء وتوضاو به، صلى الله عليه وسلم. فهذه رسالة لهاد الناس اللي كيجيو هنا كيعمر سطيله ولا كيعمر جوج سطوله كيبقى يتوضا يتوضا يتوضا. مالك على حالتك؟ عمر غير شوية ديال الماء قد هكا قاضي غرض، واخا تعمر غير قد هكا قد هكا وتوضا به قاضي غرض. فهذه كانت غير رسالة، والله يهدي هذوك الناس اللي كيديروا بحال هاد الفعيل هادو. الا عجبك الفيديو ما تنساش like وتشترك في القناة، والسلام عليكم.